يعطيكم العافية. بسنة 2003 بلشت حرب العراق. كتار بيتذكروا المشهد الشهير لكولين باول بالأمم المتحدة بس حمل بإيده قارورة إزاز وقعد يحكي عن أسلحة دمار الشامل بالعراق. يومتها أمريكا كذبت على العالم. هلأ هن كذا كذبة بس مش رح نختلف كتير، وفوتتنا بغرب آسيا بمعمعة إلى أول ما إلى آخر. أنا كريم شرارة، واليوم بسياق بدنا نحكي عن كتاب Why Leaders Lie، لماذا يكذب القادة، للمنظر السياسي جون ميرشايمر. ميرشايمر منه اسم صغير بالعلوم السياسية، هو من أكثر الكتاب شهرة بهالمجال بعالمنا اليوم، ورأيه محترم وله تقله، وهو منظر لنوع خاص من التيار الواقعي بعلم السياسة اسمه Offensive Realism أو الواقعية الهجومية، بس هاي بنحكي عنها بعدين مش هلأ. ميرشايمر نشر هالكتاب بسنة 2012 وكان في كذا سؤال بباله. بلش أول شيء يبحث بهالمجال وركز على الكذب على الصعيد الدولي أكتر شيء، بس تفاجأ لأن كان متوقع يلاقي أمثلة كتير بيشهد عليها التاريخ لقادة على الصعيد الدولي عم بيكذبوا على بعض، بس لقى العكس، إنه معظم السياسيين مستعدين يكذبوا على ناسهم وما يكذبوا على سياسيين من غير دول. فاستغرب بعد أكتر ولقى إنه شغله صار أصعب. سأل حاله ميرشايمر شو أنواع الكذب اللي بيقولوها السياسيين على المستوى الدولي؟ وليش بيكذبوا؟ شو الدوافع اللي بتخليهم يكذبوا؟ وشو الفرق بين إنه الواحد يكذب على شعبه أو يكذب على دول تانية؟ طيب، أول شي بدنا نفهم شوي العالم اللي عم يحكي فيه ميرشايمر. انقطعت الكهرباء بس منكمل. بعالم الواقعية السياسية الدول عم تشتغل بعالم فيه فوضى مثل الكهرباء عنا. فوضى بمعنى إنه ما في تراتبية أو نظام يحكمهم. القوة هي ليلي عنده قوة. فبيستشهد ميرشايمر بمقولة لتوماس هوبز بكتابه ليفاياثن، أكيد رح نحكي عنه بعدين. بيقول فيها إنه ليكون في عدالة ونقول هيدا الشيء عادل أو غير عادل، بده يكون في قدرة تجبر الناس على الطاعة وعلى الالتزام ببعضهم البعض، وإلا إذا ما في سلطة يعني ما في شيء اسمه غير عادل. يعني طالما المعلمين مش بالصف طبيعي الأولاد بدهم يهوشوا. شو يعني؟ يعني إيه الكذب شيء منه حلو، بس إذا أنا كدولة كذبت على دولة تانية ما في حدا فوق إيه ليطالبني. بالعكس، يعني يمكن إذا الكذبة عطت نفعة وطلعت لمصلحتي رح تحب الناس أكتر. كرمال هيك ميرشايمر قرر ما يقارب الكذب بهالكتاب من منطلق كلي أو أبسولوتست، قاربه من منطلق يوتيليتيريان أو نفعي. بل يعني الكذب حسب ما عم بيقول ممكن يكون شيء منيح، ممكن لا، حسب. يعني معنى إذا نسيت التبروير بالشغل ما بتقلها لأمك نسيته بالشغل، بتقلها انقطعت المي وما كان بدي أجيب لك إياه بلا جلي، بتظبطها يعني. أول شيء شو الكذب؟ الكذب أولاً هو نوع واحد من أنواع الديسبشن، بس في عنا أكتر من نوع للخداع. في عنا سبينينج أو كونسيلينج كمان، يعني التورية وإخفاء المعلومات. هول حسابهم على جنب لأن ببساطة منهم كذب، مش إنه واحد عم بيقول شيء خلاف الحقيقة بشكل مقصد. هيدا بيصير كذب هون. عادة السياسيين بيكذبوا لأن في منفعة استراتيجية بدهم يحققوها، وما بتصير إلا إذا كذبوا. يعني بحرب العراق صحيح كذبوا على العالم وعلى شعبهم، بس كان الهدف الأصلي الدخول على العراق وتثبيت وجودهم العسكري بالمنطقة ونهب خيرات البلد. هاي منفعتهم. هلا بيقول ميرشايمر إنه بالكذب بالذات في عنا 4 أنواع. في عنا كذب التخويف الفير مونجرينج، الكذب التغطية الاستراتيجية strategic cover up، كذب الأساطير القومية، وكذب الليبرالية، وبيحكي عن إيجابيات وسلبيات كل وحدة منهم. في عنا كذب الأساطير الوطنية والليبرالية، هول نحطهم مع بعض. هول اثنيناتهم لهم علاقة بكيف البلد بيشوف حاله وهويته. شغلة الأساطير الوطنية هي إنها تخلق هوية جامعة وتعمل شيء من التعاضد بين الشعب. ممتاز. بس على الكفة الثانية فرنسا بتستخدم هيك أفكار لتمجد ماضيها الاستعماري، والليبرالية كمان فيها شيء من الكذب كرمال تمرير سياسات ما بتتوافق كثير مع قيم الغرب. بتعرفوا أن الغرب مغرق العالم بقيمه وبأفضال هالقيم. بس بهالنوع من الكذب بيصير السفاح حليف وصديق. مرحبا قيم غربية وحقوق إنسان، لأن هيدا الشيء بيخص المصلحة الوطنية. بالاستراتيجي كفر اب بتكون عم بتغطي على وحدة من اثنين، يا انت يا قائد مخبص لك تخبيصة حرزانة وعم تعمل شو ما فيك لتغطي عليها لما يطالك شيء، أو عم بتخبي شيء ممكن يكون مثير للجدل كرمال أهداف بيقول هو عنا إنه سليمة. بس هون بنجي للبعبع الكبير، fear mongering، إثارة الخوف. هيدا اللي صار بحرب العراق.
بدخول أمريكا كمان بالحرب العالمية الثانية صار، وبدخولها بحرب الفيتنام صار. الفير مونجرينج هو انك تكذب كذبة كبيرة بتكبر حجم التهديد أكبر من اللزوم كرمال تجيش الناس معك لتخوض الحرب، لتحمي صحتك الداخلية يعني. هيدا أخطر أنواع الكذب، لأن دولة كبيرة بس تستخدم هيدا النوع من الكذب فهي عم بتكبر تهديد معين لتقلل كلفة المواجهة والحرب على صحتها الداخلية. ميرشايمر بيعمل شي مهم بكتابه، بيفرق الكذبة عن أثر الكذبة، وهون بنرجع لفكرة اليوتيليتاريانيزم. الكذبة المؤذية هي الكذبة السيئة. ففي فرق كبير بين كذبة خلت أمريكا تفوت بالحرب العالمية الثانية وبالأخير كانت أمريكا على الجبل رابحة، فهالكذبة مرقت، وبين كذبة حرب الفيتنام وحرب العراق اللي أكلت أمريكا نصيبها من وراهم. المشكلة مش بالكذبة، المشكلة بنتيجة الكذبة. النتيجة هي اللي بتحدد كلفة الكذبة أو نفعها. كرمال كل هالمشاكل اللي ممكن تصير مع اللي بيكذبوا، عادة بيحاولوا السياسيين إنهم يتجنبوا الكذب. ممكن يواروا، ممكن يخفوا المعلومات، بس الكذب ما كتير موجود على الساحة الدولية. وأخطر أنواع الكذب عند السياسيين بالمناسبة مش الكذب على المستوى الدولي، رغم أنه ممكن يأذي العلاقات ما بين الدول إذا صارت مع حلفاء، بس لما السياسة يكذب على شعبه هيدا شيء رح يأثر على الساحة الداخلية ويخلي الفساد يعشعش فيها، مثل ترامب. هيدا الكتاب من الكتب القليلة جدا اللي انشغل فيها على موضوع الكذب بالسياسة وحاولت تفسر أسبابه. ميرشايمر يعني مش حبي وحبتين، الزلمة عنده كتب تانية كمان خرج نحكي عنها، وخاصة كتابه عن اللوبي الصهيوني بأمريكا وأثره على السياسة الخارجية. إذا عجبكم المحتوى ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لسياق، وإذا عندكم أي سؤال أكيد اتركوا لي على الكومنتس. يعطيكم ألف عافية.